السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نزولا عند رغبات واحد المجموعة من التلاميذ كيهيئوا البكالوريا، كاين فيهم اللي باك دولي وكاين الباك العادي. من هنا لقدام غادي نبقى الزوج بين الفرنسية وبين العربية باش يكون الاستفادة شاملة. اليوم غنديرو تمارين، واحد التذكير بعدا في الأكسدة والاختزال. دونك الأكسدة والاختزال. l'oxydo réduction. l'oxydo réduction أكسدة واختزال. دونك الوغ هاد الانواع اللي غادي ناخذوا الكيميائيه اللي كتسمى مؤكسيد مختزل، انواع كيميائيه بحال العادي غير هما عندهم بعض الخصائص. مثلا بالنسبه للمؤكسيد، ما هو المؤكسيد؟ المؤكسيد لوكسيدو شكون هو؟ المؤكسيد ما هو الا نوع كيميائي اشنو عنده واحد الخاصيه، نقولوا لنا نوع كيميائي. دونك اوكسيدون، un oxydant c'est quoi? Élément chimique هنا نوع كيميائي قادر على ماذا؟ نوع كيميائي منظم، نكتبو بهذا الشكل، مالو قادر بون نوع كيميائي قادر على اكتساب إلكترون أو عدة إلكترونات. هذا هو المؤكسيد. هنا c'est quoi? Élément chimique capable de capter اكتساب، capable ولا qui capte élément chimique qui peut capter un ou plusieurs électrons. Donc un oxydant c'est quoi? C'est un élément chimique capable ou qui peut capter un ou plusieurs électrons. بالنسبة للمؤكسيد بالعربية هو عنصر كيميائي قادر على اكتساب إلكترون أو عدة إلكترونات. في المقابل كيكون المختزل العكس حتى هو نوع كيميائي قادر على فقدان، قادر على منح إلكترون أو أكثر. واضح؟ Donc le réducteur c'est quoi? Un réducteur c'est un élément chimique qui cède un ou plusieurs
électrons. D'accord? Donc, l'oxydant, le réducteur. Le réducteur, bien sûr, c'est un élément chimique voilà, qui cède un ou plusieurs électrons. C'est-à-dire un électron ou plusieurs, c'est-à-dire qu'il peut donner 2 ou 3. Donc, c'est donc, هنا كنجيو باش غادي نعطيو واحد النمذجه النموذج ان موديل on écrit comme ça ox red c'est-à-dire un oxydant c'est un couple oxydant réducteur. هذا هنايا الزوج ولا المزدوجة مختزل مؤكسد. دونك هادشي باش كنمثلوه l'oxydant ou le réducteur. Donc, un oxydant, c'est un élément chimique capable de capter un ou plusieurs électrons. Un oxydant, un réducteur, celui-ci, il cède des électrons. Ça, c'est un couple redox. Un couple oxydant-réducteur ou bien réducteur-oxydant. Donc, c'est un couple, on le lit redox. Redox, donc, on a déjà. Donc, une fois كنكتبوا هكذا غندوزو للمعادلات. اش قلنا؟ الوغ فاش كنكتبوا اوكس ريد دونك اوكس اي هاد ريد sont conjugués. C'est le conjugué. C'est le conjugué de celui-là et l'autre c'est le conjugué. C'est-à-dire le مرافق كنقولوا اوكس و ريد مختزل مرافقان. Donc un couple qui est le conjugué ديالهم. Bon, ce sont des appellations. Alors, غادي نشوفوا la demi-équation نصف معادلة أكسدة اختزال. شكون هي؟ غنشوفوها. La demi-équation oxydo-réduction. D'accord? هذه demi-équation هي la suivante. l'ox ها هو وهنا le réducteur. غير هنا كنديرو دول لأن dans les deux sens. ها ريد اش قلنا؟ هذا l'oxydant هذا le réducteur. اش قلنا؟ l'oxydant قلنا الأكسيد هو عنصر قابل قادر على اكتساب. إذن هذا غادي يكتسب واحد العدد ديال الإلكترونات. دونك كنكتبو هادي سي اون دومي إيكواسيون ريدوكس. نصف المعادلة حيت هو كنكتبو نصف المعادلة كيعطيكم الزوج. في الأول كيكون في التمرين ولا في المعطيات كيقول لكم الزوج. هاد الزوج هذا أوكس مثلا ريد هذا الزوج كيعطي نصف المعادله هي هذه. دونك غادي نزيدو نسميوها هنا وهنا متفقين. غادي نشدو عاود واحد اخر واحد الزوج اخر اوكس جوج
الريد 2. هذا إذا كان هذا هو إذا كانت هذا الاتجاه التفاعل في هذا الجهة، هذا غادي يكون أوكسيدون. اش غادي تزاد عليه؟ دونك إلا جينا لهنا غادي نكتبو الأخرى، غادي نكتبو ريد 2 وهنا أوكس أوكس 2 زائد واحد العدد ديال هذا نسموها ان واحد وهنا ان 2 واحد العدد ديال الالكترونات. لاحظوا دابا هادو الا بغينا نتفاعلوا بعضياتهم هاد الزوج مع هاد الزوج، دونك قلنا صافي سي لا دومي ايكواسيون، غادي سي لا دومي ايكواسيون غادي سي ان كوبل، on a deux couples donc deux couples redox qui vont être en réaction, ils vont montrer en réaction entre eux, c'est-à-dire غادي يدخلوا في واحد التفاعل بيناتهم. Alors si on suppose que le sens direct c'est celui-là, donc l'autre ça serait celui-là. Sinon si on met l'oxydant ici et l'oxydant là, quel type de réaction on va obtenir? Donc en général l'oxydant s'il y a ici automatiquement c'est on doit avoir un réductant. Donc غادي نجيبو هاد الجوج هاد التفاعل مع هاد لا رياكسيون، هادي دومي ايكواسيون غادي تعطينا واحد الايكواسيون جلوبال. شوفوا بسطر واحد، لاحظوا هنا لي دو سونس، هنا ان سونس ديريكت، هادي كتسمى ايكواسيون كوا توكسيدو ريدكسيون. خلينا بالعربية هنا معادلة التفاعل أكسدة اختزال، هذه كتكون مطلوبة منا. دونك هاد ليكواسيون اللي غادي نكتب هنا لي دو سونس، لا سونس 1 سونس 2 سونس 1 سونس 2 pardon, هنا dans un seul sens. Donc هذه هي l'équation d'oxyde de réduction، وهادو ce sont les demi équations، نصف معادلة وهذه هي المعادلة اش أكسدة اختزال. Donc اش غادي نكتبو هنا؟ Tout simplement je vais translater celui-ci. Donc vous voyez l'échange d'électrons اللي غادي يكون بيناتهم هاد العدد ديال الشحن اللي غادي تكون تبادل بيناتهم، خص داك الشيء اللي هنا خصو يكون هنا. اش عندنا هنا ان واحد وهنا عندنا ان 2. إلا ضربنا هاد المعادلة كلها في ان 2 علاش غادي نحصلو؟ بون اتوندي هنا نبعدوها شوية نافوار د ليسباس. دونك اوكس 1 بلس. الوغ إلا خدينا هاد بغينا يكون عندنا نفس العدد ديال الالكترونات المتبادله، غادي نضربو هذه في ان واحد في ان جوج، اذا هذه غادي تكون ان واحد ان جوج، ضربنا في ان 2 هنا حتى هو نضربو في ان 2، هذه غنضربوها في ان واحد. دونك ان واحد وهنا ان واحد ان 2. دابا كنلاحظوا ان واحد ان 2 ان واحد 2، اذا هاد الالكترونات المتبادله بحال غادي نكتبوا المعادله وغتجينا هنا اشنو عندي؟ ان 2 اوكس واحد زائد ان واحد ار 2 2. بون سي فو فولي ناخذها بعدا واحد المره والطريق ما غاديش نبقاو نعاودوها، بلوس اش ان واحد ان 2 ان واحد ان 2 او. هذا اش غيعطينا في النواتج؟ ان 2 ار واحد زائد ان واحد اوكس 2. بون جو m'excuse. Je vais reprendre. R, oxydant 2, ox 2, plus N1, N2 électrons. C'est équilibré, cette équation elle est équilibrée. متوازنة
دونك اللي كنلاحظوا هذا مع هذا غادي يمشي. اش غتبقى لنا غير N2 ox 1 plus N1 red 2 ça donne N2 red 1 plus N1 ox 2. C'est l'équation d'oxydoréduction ou bien معادلة تفاعل أكسدة اختزال. واضح؟ متفقين معايا؟ بون هنا حتى لهنا اللي كيجي من بعد كيخضع عليه الدرس اللي شفنا في تذكير التفاعلات الكيميائيه اللي في الفيديو اللي شفتو من قبل، داك الجدول الوصفي والسرعه الحجميه، c'est-à-dire la vitesse volumique, la vitesse de réaction volumique, la vitesse volumique de réaction، يعني السرعه الحجميه للتفاعل. يعني هذوك المسائل كلها رجعوا لها المقل. حنا غندوزو نشيرو غير شي حاجه قليله، مثلا الا زدنا الحراره ديال رفعنا الحراره ديال هاد البلوت كيكون عندنا التفاعل الكيميائي ورفعنا من الحراره، غادي نسرعوا السرعه فقط. ولا بردناها العكس. متفقين؟ ولا زدنا في التركيز ديال هذا مثلا هذا العنصر غادي نسرعوا التفاعل. دونك هادوك هما لي فاكتور ولا لي زانفلونس ولا لي فاكتور qui agissent sur la réaction ou bien la vitesse de réaction. Donc هادشي غادي نعقلو عليه وغادي ندوزو ان شاء الله نديرو التمارين اللي عندكم في الكتاب. وشكرا.